المجازين عم برجع معكم بهالمقابلة الخاصة. حب وحنان. يكون واقف اليوم على مسرح الكوكاكولا أرينا، اللي هو من أهم مسارح الشرق الأوسط ببلد عظيم مثل الإمارات، مسؤولية كتير كبيرة، وكبار الفنانين بيعطوا لهم قيمة أكيد، لأنه أنا هلا عطلان هم، إن شاء الله بنكون قدها ونعمل حفلة. عادة بحب دائما ضوي على فكرة إنه نحن كجيل جديد بنعبر عن الحب بطريقة كتير مختلفة، ما بنشبه اللي قبلنا، حتى لو منسيتنا مختلفة وكيف بنحكي عن حبنا. بالإضافة إنه عنا مشاكل كتير كبيرة ما بتمس بس منطقة جغرافية معينة، مشاكل جيل حرفيا، مثل اللجوء وأزمات الانتماء، بعض الأشياء النفسية اللي بنعانيها أثر هي الأشياء وإلى آخره. فبحب إني أنا أكون عم مثل هذا الجيل من هي النقطة، ولأنه أنا بشبههم هن بيشبهوني. الأكيد إنه حاليا بمثل شخصيتي، بس الشخصية بتتغير والإنسان بيتغير والإنسان بيتعلم بيتطور. هلا في شيء من الحدية بموسيقتي بتمثل شيء حد، اشياء قاسية، فما بعرف قد ايه حيكون في سلام بالمستقبل او قديش حيكون في حدية اكثر بالموسيقى. خلينا نشوف.